حجاني من العين القلب، راح حجاني من العين. ويلي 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 ابو الزالم راح حجاني من العين، وراح حجاني من العين. سدين الجبور ابو سعد صار حياك. لا يا ابو السعد عين عين عين، يا والراحة جاني من العين، والملقاه والملقاه يا ابوه يا ابوه. لا ولا توفيق يا براحة جاني من العين ملقاه، ادور باطراف العرب يا ابو سالم ملقاه. يا ابو سالم يا توفيق عين عين، خايب يا خايب لا تخاف منه يا ويل. خو ترفه خو ترفه ولد الفيصل على العين على راس وحيهم كل الصبح العين ابو سعد. اخو ترفه حياك كل الحاضرين. صالح المصطفى، على صالح المصطفى ابو حكومة العلي، على سالم الصالح، على شعلان ابو العلي. حيه خوتي وبس. يلا حي الغالي، هلا والله. لا يا خايب راح جالي من العين، واليا ابو السعدان يمي والعين، يا ويلي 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 ويلي. لا الامر راح جاني من العين ملقاه، ادور باطراف العرب ملقاه. يا التاب الخلق يا ابو يا ابو يا ابو يا ابو، التاب الخلق يا ابو قيصر يا ابو. الله يا ابو سالم، يعين ابو سالم صار وتدلل. ابشر محمود محمد الجبري لابو محمود موسى الشيخ صلاح المجيد يونس على عين الراس، بكل حضور للعريس بشار الطاي حياك الله، وللفارس جميعا وكل حضور. لا العيون لتهاب الغلق وتخاف ملقاها، عزاف يندفن جو التراب. والعاد اصبح لي دام بجار بالرجل زين يوهليه. الله يا ابو سعد جبور وعز جبور عز الدين الجبوري صباح لعيونه ابو سعد، ابو سعد عز الدين الجبوري كل حضور صار بس ينزلون على سعد روحوا مليان الشباب كل الحضور. توفيق الفارس صار. تحية توفيق الفيصل، مهند الفيصل، مشعان الفيصل، وللحضور جميعا. يلا الشباب عدم شوي، يلا يا شباب، يلا يا شباب. شمر صدر الثابتي للكبر، علينا راس وعلينا راس. الله حيهم والله حيهم. يلا الشباب اللي بنص الساحة يا ولد، الله يرضى عليكم اللي بنص الساحة. وشغلت التحيات هذه بلاش يلغوها، لا حد يجي، لا حد يجي، عندنا عجايم وصاليخ وجايتنا مدارس. يلا الله حيا جمهور. احنا نقول الما يناسب جمهور ما يفوت على جنة ابد، ما يفوت. والله حي ابو خالد ليث ابو امل، الله حي ليث. يلا ابوي على المطبق والطبل. يلا شباب، الله حي الفارس 10 محروقة. لعن ابو جراح، ابو جراح، الله حي ابو جراح. مشعان ابو داوود، الله حي الغالي حياك داوود ابو مشعان. الشمر صدر الثابتي بن محمود الصدر الثابتي حياك، الله حي الغالي. هلا بك هلا بك هلا بك، الله حي الغالي. هاي احلى تحية والسلام لعيونك الشيخ ابو مشعان، الشيخ ابو مشعان، الشيخ شعلان سالم الصالح ابو علي. محمود السالم ابو سالم علينا الراس، الشيخ موسى، الشيخ طه بغيابه، عام طه عام حياك الله، كل الشيوخ كل الحضور، عام طه حياك. يلا شوف اطبول الحرب يا رسول الله. هاي احلى تحية ابو سالم، الكل بالكل حياك الله. الشيخ ابو سالم، ابو سالم، يلا حي ابو سالم، تحية. دوانش دوانش دوانش، حمد ما خلف، مصطفى ما خلف، الناصر ما خلف، ناصر رشيديه، ناصر رشيديه وما خلف، ابو غزوان، ابو محمد حياك الله، ابو صدام، عبد الصمد الطايف، عبد الصمد الطايف، ابو خليل، الله يعوده بالسلام، الله يعوده بالسلام، الله يعوده بالسلام. كل حضور علاوي محمد، علاوي محمد، محمد الفتح، ابو علي، بس ابو علي، ابو علي، محمد الفتح، محمد الفتح، محمد الفتح ما خلص، بدر محمد، بدر ابو عناد، ابو هلال، بس ابو هلال، الشيخ طه محمود الحمدي، الشيخ طه، طه الحمدي على الراس. الله حي ابو عشرات، الله حي الغالي. شرابيل شرابيل الشرابيل، اجحيش اجحيش، كل الحضور عليهم. الشيخ ابو غازي الشرابي وابو احمد، التحية خاصة، تحية من ابو سالم للشيخ طه، الشيخ طه ونعم، ابو غازي، الله حي ابو غازي، والابو رعد، الله حيه. احمد بن صالح المصطفى، الشيخ احمد صالح المصطفى، الشيخ محمد ظاهر الشرابي. وين ابو عشرات؟ حي ابو عشرات، وينكم؟ يلا ابو عشرات، يلا اجمعوه. اجبور اجبور، موسى المحمود، عمر التنجس، مو طه المحمود الفتح، ابو فتحي، موسى المحمود الفتح، محمود الموجود، ياسين محمد علينا الراس. الله حي ابو رعد علينا راس الصبح حياك الله، وابو علاوي حيوه، وابو شهاب للصبح، وابو رعد ابو رعد. ما حدا مشبج علينا ويريد الخير الا بشاغلة العوجة يوم تصير. الشيخ طه علينا راس، يلا حيوه. ما حدا مشبج علينا ويريد الخير الا بشاغلة العوجة يوم تصير. علاوي محمد، بس علاوي، علاوي محمد، علاوي محمد، ابو علي، محمد الفتح على الراس. هلا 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 بيك ابو عشرات، ابو عشرات، لابو عشرات علينا الراس. تحية لال محمد، محمد الفتح، لعيال ابو علي، لعيال ابو علي، بس ابو علي. ما حدا مشبج علينا ويريد الخير الا بشاغلة العوجة يوم تصير. ما ظل حق بهالوقت ولا تدبير، لولا ما شير بصدق ما صار الصار. الشيخ طه علي الراس، ويلا حيوه ابو احمد، حيوه. إذا الهلا بالغالة جان زعلان، الما يدبك بدبك بحظي خسران. الشيخ طه علي الراس، يلا يا ابو عدم السرعة اخوي، لا تقف الى المغرب، خاف واحد يقول لك صد ورد سلم دبشه وحده.